السلام عليكم لي في جيسبر كو vous allez bien. اليوم جبت لكم كيفاش الماترنال على ميزون. ما نستناوش ولادنا حتى يروحوا ليكول باش يتعلموا، اوني كاباب نعلموهم في الدار. ان بليس في حوايج فريمون ساهلين وفاسيل والدراري بزاف يحبوا هذه الطريقه. كما نقول توجور المتعه هي مفتاح التعلم. الوغ تو دابور فوالا هادو نقدروا نبداو لهم ابارتيغ دو عام ونص حتى عامين. باغ اكزومبل انايا الدوسي تاعها الاول ديجا هادوما لي فوكابيلار كاع يتعلمتهم، دوك راني نوجد لها في الدوزيام دوسي. درت لها البيرسوناج اللي تحبها بيبا بيغ، دايوغ غير تشوفني جبت لهذا الدوسي تفرح. ديجا البيرسوناج ساتير تجبدها و ميم طون على بالها بلي راهي تتعلم والدراري كاع اون جينيرال يحبوا هادوما لي زاكتيفيتي. الوغ باش نبدا لها بديت لها دايوغ لي ميتي باسكو بنتي من عام ونص تحب لي ميتي. الوغ دوكو بديت لها بلي ميتي هادوما كاع جي امبريمي سور انترنت سي فاسيل. الوغ كي كانت عام ونص كنت ندير لها دي غون فورما باش تشوف مليح صارت لي كولور تو سا. الوغ واش كنت نقول لها؟ كنت نعطي لها هادوما لي باج ونعطي لها لي كارت ونقول لها فوالا تو بلاس او لو دكتور، هي دكتور تحطو مع الدكتور، فاكتور مع الفاكتور اكسيتيرا. ومن بعد كي كبرت شويه نحيت لها لي غون فورما. الا نقصت لها وليت نقص لها في لي فورما ونديرهم لها صغار. باغي نعطي لها لي كارت. الوغ هي تبلاسي لي لونسيونط مع لونسيونط، جورناليست مع جورناليست، ايبوار مع ايبوار، فيتيرينير مع فيتيرينير. بتيت بتيت ولات تعرف تهضرهم على بلو بوزوان لي كارت، ولات وحدها تنوميلي سي كوا سا نقول لها وهي تقول لي سا سي ان بوليسي، سا سي استرونوت، سا سي ان بوبي، سا سي باتيسيير. هذا دي زيكزامبل بارابور لي ميتي، عندها بزاف ماشي غير هادوما لي ميتي. بتيت بتيت نافونسي لها، ملي نشوفها تعلمت مليح نزيد لها لي ميتي واحد اخر. ابخي نروحو بارابور لي فوكابولير تاع لي زابي باغي. au début واش نقولها؟ انا نقولها وهي مورايا شوسور، شوميز، جوب، شورت، روب، بونطالون. دوكا تعلمتهم تعرفهم كاع ما شاء الله عليها. لا بلو بيزون تحط لي كارت هي تنميهم لي. انسويت لي زانيمو باراي كنت ندير لها دي غران فورما وتحط لي كارت بار دوسو. ودوكا نو ما تسحقش ولا تعرف تنميهم لي كاعيتيك، ليون، اليفون، crocodile, dromadaire, bon voilà, le zèbre, hippopotame, girafe, rhinocéros. après وليت نقص من بعد كي ولات تعرف مليح دي غون فورما نقصت لها وليت ندير لها في هذوما الصغار. كانت دير لي لي كارت دوسو باغ اكزومبل الشوفال مع الشوفال، لو شيان مع لو شيان، le lapin, le cochon, etc. Donc ما شاء الله عليها تعرف كاع les animaux. c'est bon cette partie تاع les animaux. quoi d'autre? voilà عندنا كي يكونوا عام ونص باغي. كنت نعطي لها لي كارت، هي بوم بلاسيها مع بوم، بانان مع بانان، لو بان مع لو بان، بروكولي مع بروكولي. باغي لوط كوتي واش عندي؟ وي سيتي فوالا لو لي ياغورت. كانت تموت على هذه لاكتيفيتي، تشوف الديسان ودير فوقها. اي دوكا الا بلو بوزوان هادي تحط فوقها تقولهم لي تنميهم لي كومبلي. voilà le beurre, fromage, etc. ensuite voilà بدينا ديت لها في عام ونص ديجا بدات في لي شيفر. دايوغ خرجت لها ديجا هادي نوري لها بالصبع 1 2 3 4 5. كانت تحبها بزاف، تحب تتبع بصبع تاعها
ensuite بديت لها بشويه le chiffre 1 le doigt 1 le D 1 ananas 1 كيفاش تكتب 1 وهذه هي نورمالمون هي تبدا تكتب فيها. ابري 2 3 هي فاصون دوكا راهي في السيس عندها عامين في السيس تعرف لو شيف باليدين باليدي كونتي لي فروي مازالها كتيبه مازالها لا ليكتور مازالها. باغاي هذا الكوتي باغاي. après on va بدينا les vocabulaires تاع les phrases. Quand je me réveille le matin, se réveiller, s'habiller, déjeuner, se laver les mains, visage, brosser les dents. هادو دوكا تعرفهم bien تهضرهم مليح. Quand je me couche pareil تعرفهم le bain على بالها تاخد بيجاما brosser ses dents, toilette, regarder un livre, se coucher تعرف تهضرهم. maintenant راهي عامين وتعرف دير لي فراز. les objets de toilette pareil. au début كانت تشوف وتحب دي كارت petit à petit. maintenant دوك تنميهم لي كلش تقولي كاع الفوكابولير. ensuite voilà بديتها كي كانت ديجا في عام ونص بديتها سي كوا اون في ان غارسون. دوكا تعرف دير بيان ديفيرونس من برا كي تشوف تقول لي سي ان غارسون سا سي اون في تعلمتهم ça c'est anglais voilà. et le corps et voilà le corps au début بدينا في عام je pense 13 mois بدات le corps. voilà l'œil le nez la bouche les cheveux le corps بدات les pieds les jambes. دوكا تعرف كاع هادوما لي فوكابلي وماشي غير هادو كاين واحد اخرين. انا حبيت نعطيكم لي ميديسالمون كيفاش نقدروا في الدار ان enfant عام ونص ولو يقعد قدام لا تيلي بيشد دي زاكتيفيتي ساهلين وتنمي الطفل. moi je trouve c'est vraiment efficace. ونوجدوه on le prépare قبل ما يدخل ليكول. on n'attend pas les maîtresses كي يخدموا خدمتهم. حنا تاني وني كابابل نعاونوا ولادنا تنمي ça donne beaucoup d'intelligence. نقولكم j'espère هذا الفيديو فاتكم مالغري حوايج بسيطين. j'espère كي فاتكم et نقولكم au revoir à très bientôt ان شاء الله.